Question 21. Which of the following is the solution set? He asked about the solution set of inequality. less than or equal. قلنا inequality لازم تبقى على شكل standard form، يعني هنا يبقى 0. لازم يبقى هنا 0. يبقى all terms of x أو numbers in one side، وهنا يبقى 0 عندنا. طب نبتدي نحل ازاي؟ هنا دي higher degree، يعني فيها x squared multiply x squared multiply x، يعني x to the power 5، يعني معناها higher degree. طيب نحل ازاي؟ هنا هو عامل فاكتورايزيشن، هحاول نعمل فاكتورايزيشن ل x squared plus 1 عشان نجيب السوليوشن بتاعها، ونجيب السوليوشن بتاع x minus 1 سكوير والسوليوشن بتاع x بلس 1. ازاي؟ يعني هكتب كده يبقى x سكوير بلس x بلس 1 تايمز x minus 1 سكوير تايمز x بلس 1 less than or equal 0. طيب الترم x بلس 1 هيطلع سوليوشن ايه؟ لو هنا حليتها على اساس ايكويشن يبقى x equal minus 1 و x minus 1 سكويرد طلع لي السوليوشن هو مين؟ x equal 1 بس repeated، لان x minus 1 سكويرد means x minus 1 times x minus 1، يبقى x equal 1 ده 1 ريال بس repeated. طيب x بلس x سكوير بلس x بلس 1 هل ينفع اعمل له فاكتورايزيشن؟ لا، لان مفيش تو نمبرز equal بوزيتيف 1 والسم equal بوزيتيف 1، يبقى نحله بالكوادراتيك فورمولا، يبقى عندي a equal 1 b equal 1 و c equal 1. then we have x equal minus b plus or negative square roots b squared minus 4ac divided by 2a يبقى equal minus 1 plus or negative root minus 3 divided by 2 equal minus 1 plus or negative root 3i divided by 2. complex number، يبقى ده جزء non real. complex non real احنا اتفقنا قلنا لو عندنا non real انا برسم على مين؟ على الريال نمبر لاين، ريال نمبر لاين اللي هو الاكس ريال نمبر بس. يبقى معنى كده لو طلع عندي كومبلكس ما اقدرش اكتب الارقام عندي على مين؟ على ريال نمبر لاينز، يبقى نكتب بس الحروف بتاعتنا اللي هي مين؟ ال1 والماينس 1، يبقى هنا عندي ماينس 1 هنا 1. طيب at negative 1 these polynomials او الفاليو بتاعت البولينوميالز دي ايكوال 0 عندي كام؟ عندي الماينس 1 وعندي ال1. طيب choose any value less than minus 1. طب وبالنسبه للكومبلكس ما اكتبوش، احنا اتفقنا خلاص الماينس 1 choose any value less than minus 1، يعني مثلا x equal minus 2، يلا substitute الاكس by minus 2 يبقى minus 2 squared equal 4 minus 2 plus 1 times minus 2 minus 1 يبقى minus 3 squared times minus 2 plus 1 equal minus 1 يبقى equal 4 minus 2 2 plus 1 يبقى 3 3 times 9 27 minus يبقى minus times minus يبقى minus يبقى negative. يبقى هنا الفاليو of this polynomial where x less than minus 1 تطلع negative، هنا negative. طيب choose any value between negative 1 و 1 يبقى x equal 0، يلا substitute x ب 0 يبقى 1 times minus 1 squared times 1 يعني equal positive، يبقى هنا عندي positive. طيب احنا اتفقنا قلنا خلاص النيجاتيف 1 جت منين النيجاتيف 1؟ من 1 برانسز اكس بلس 1، يعني ايه؟ معلوش سكوير without سكوير باور 1 باور 1، يبقى في الحاله دي الساين تشينج، يعني مثلا هنا نيجاتيف يبقى هنا بوزيتيف، هنا بوزيتيف يبقى هنا نيجاتيف، يبقى الساين بيفور ماينس 1 تشينج ايه؟ with مين؟ افتر نيجاتيف 1، يعني هنا نيجاتيف هنا بلس. طيب لكن ال1 هنا ريبيتد، يعني ال1 جت من اكس ماينس 1 سكوير، يبقى انا عارف ان ال1 بيفور ال1 هتطلع بوزيتيف، هنا القيمه بتاعت البولينوميال وبعديها هتطلع بوزيتيف، يبقى انا متاكد ان افتر 1 هتطلع بوزيتيف. بس تعالوا نتاكد choose any value greater than 1 يبقى مثلا 2 squared equal 4 plus 2 plus 1 يعني بوزيتيف times 2 minus 1 equal 1 squared يعني بوزيتيف 2 plus 1 equal 3 يعني كله بوزيتيف يبقى equal بوزيتيف. يبقى زي ما اتفقنا لو الرقم بتاعنا جاي من برانس سكوير جاي من كوس تربيع، يعني الاكس ايكوال 1 جايه من كوس تربيع، يبقى معنى كده عندي الحل بيفور ال1 وافتر ال1 زي بعض. لكن النيجاتيف 1 جايه من كوس باور 1، يبقى معنى كده تطلع ايه قبلها تتغير عن بعدها. تمام. طيب هو هنا ايه الريكوايرد بالنسبه لنا؟ ليس ذان اور ايكوال 0، يبقى هو عايز النيجاتيف، يبقى النيجاتيف هو عباره عن ايه؟ ايوه النيجاتيف عباره عن عندنا النيجاتيف عباره عن الفاليو between minus infinity to minus 1 اللي هو الفيرست انترفال، يبقى الحل عندنا from minus infinity to minus 1. الكلام ده لو كان قال لي greater less than 0 less than 0، لكن هنا بقول less than or equal 0
يعني معايا كمان الفاليوز اللي تخليها زيرو. طب مين الفاليوز؟ يبقى ليس ذان اور ايكوال زيرو. مين اللي يخليها زيرو؟ from minus infinity to minus 1 صح؟ بس minus 1 closed. كمان مين؟ ال1. ايوه ما هو ال1 تخليها زيرو. ما هو عايز ايه؟ less than or equal الزيرو. يبقى احنا اتفقنا ان من minus infinity to minus 1 يبقى عندي ايه تخليها ايه؟ less than or equal زيرو. طب وعندي ال1 كمان يبقى يونيون السيت contains 1 element اللي هو ال1. يبقى معنى كده ال1 كمان بس معايا. يبقى تاني from minus infinity to minus 1 يونيون ال1 عشان هو قال لي less than or equal زيرو. طب لو كان قال لي greater than زيرو يبقى الانسر لتر ايه. طيب لو كان قال لي greater than الزيرو greater than الزيرو يبقى from minus 1 to 1 union from 1 to infinity. ايوه لانه قال لي greater than قلنا. طب greater than or equal الزيرو يبقى from minus 1 to 1 closed. ايوه union from 1 to infinity. الله طب ما هو ال1 هنا closed وهنا closed يبقى we can write as negative 1 to mean to infinity. يبقى من اول الماينس 1 لحد infinity معناها greater than or equal ايه؟ 0. يبقى نكتبها بالشكل ده من minus 1 للانفينيتي. لكن الحل هنا less than or equal 0 يبقى from minus infinity to minus 1 union ال1 بس. السيت contains ال1. ما تكتبش على شكل interval لان هو 1 number بس. يبقى السيت contains ال1. يبقى الانسر letter ايه؟ letter A. Question 22 which of the following is the solution set of the inequality؟ هنا rational inequality. اتفقنا قلنا rational inequality يبقى معناها ايه؟ لازم يبقى الشكل بتاعها b of x divided by q of x less than او greater than او less than or equal او greater than or equal 0. يبقى لازم هنا يبقى 0. يبقى نجيب الهاف in the other side يبقى 8 over x minus 2 minus half less than or equal 0. بعد كده لازم يبقى single fraction يعني just one rational يعني numerator ودومينيتور بس. يبقى عباره عن ايه؟ نعمل common denominator 2x minus 2 يبقى 2 times x minus 2 ونعمل كروس 8 times 2 equals 16 minus 1 times x minus x minus 1 times minus 2 plus 2 less than or equal 0. Then we have 16 plus 2 18 minus x divided by 2 times x minus 2 less than or equal 0. يبقى ده الستاندرد فورم. الستاندرد فورم هو الستاندرد فورم اللي هو just single inequality او single rational او single fraction. كويس وهنا يبقى فيه زيرو عندنا. طيب بعد كده نشوف ايه اللي يخلي النوميريتور بزيرو ايه اللي يخلي الدومينيتور عندنا بزيرو. النوميريتور اللي هو البسط ايه اللي يخلي البسط بزيرو؟ يبقى 18 minus x equal 0 then we have x equal 18. يبقى الرقم اللي يخلي البسط بزيرو 18. طب بالنسبه للدومينيتور 2 times x minus 2 equal 0 then we have x equal 2. يبقى الرقم اللي يخلي الدومينيتور بزيرو 2. بعد كده نرسم اللاين بتاعنا اللي هو ريال نمبر لاين 18 و2 يبقى 2 هنا الاول وبعد كده 18 لان طبعا الرقم الصغير بيتكتب الاول يبقى 2 هنا 18. طيب ال2 عندي 2 النوميريتور ايكوال 0 وعندي ال 18 الدومينيتور ايكوال 0. طيب وبعد كده نعمل ايه؟ choose a number before ال 2. يلا at x equal مثلا 0. يلا substitute الاكس ب0. هنا مثلا في الستاندرد فورم هنا يلا يبقى 18 minus 0 equal 18 divided by 2 times minus 2 minus 4. يعني ده equal negative يعني معناها less than 0. يبقى الفيرست interval negative. يبقى if we substitute by any x by any number less than 2 we will get the value of this fraction equal negative. طيب كان ممكن برضه يبقى هنا negative. خلينا طب نمشي واحده. substitute between 2 and 18 مثلا for example 3 او 10 او 5 any value between 2 and 18. يلا 3 يبقى 3 يبقى 18 minus 3 equal 15 divided by 2 times 3 minus 1 3 minus 2 equal 1 يعني equal positive. مش مهم الفاليو المهم positive. يبقى greater than 0. يبقى هنا positive معناها greater than 0 وهنا negative يعني less than 0. higher than او greater than 18 let مثلا x equal 20 مثلا يبقى 18 minus 20 equal minus 2 divided by 2 times 18 او 20 minus 2 equal 18 يبقى equal negative يعني معناها less than 0 يبقى هنا negative. ايوه ما احنا اتفقنا قلنا لو عندي 2 برانسز وطلع لي 2 real numbers خلاص يبقى معناها الاشاره بتتغير نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف او بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. طيب هو طالب مني هنا ايه؟ في ستاندرد فورم less than معناها ايه؟ فين الليس ذان عندنا؟ يبقى معناها الفيرست انترفال واللاست انترفال. يبقى الحل عندنا فروم مين؟ minus infinity لحد 2
هنا في less than or equal اهو less than or equal، يبقى معنى كده في closed union from 18 to مين؟ infinity. صح؟ استنى بقى، احنا اتفقنا قلنا ايه؟ اللي يخلي الدومينيتور بزيرو ما ينفعش يبقى closed عندنا، لازم يبقى open. فين اللي يخلي الدومينيتور بزيرو؟ ايه 2، لان 2 هي اللي خلت الدومينيتور عندنا بزيرو، اللي خلت الدومينيتور بزيرو هي 2. يبقى معنى كده نشيل ال 2 من عندنا، يبقى خليها ايه؟ اوبن، يبقى 2 عندنا اوبن. ايوه، يبقى اللي يخلي الدومينيتور بزيرو يخليه اوبن زي ما قلنا في المحاضره وقلنا في الاكسرسايز اللي قبل كده. يبقى الحل عندنا من 2 لحد 18، وطبعا من 2 يبقى اوبن و18 يبقى كلوز. طيب في نقطه ثانيه مهمه، هل ينفع كنت بدل ما اعمل سبستيوشن في اللاست فورم او الستاندرد فورم ينفع اعمل سبستيوشن هنا؟ يعني مثلا خدت الاكس ليس ذان 2، يلا عوض عن اكس ليس ذان 2 هنا، يطلع لي كام؟ يعني مثلا 0 زي ما انت قلت، يبقى 8 ديفايدد باي مين؟ 0 minus 3 equal minus 2 less than or equal half. 8 over minus 2 يعني كام؟ minus 4. هل ال minus 4 less than half؟ صح. يبقى الانترفال دي معايا، يبقى من minus infinity to 2 معايا، صح. طيب between ال 2 و 18 عوضنا عن ال x equal 3، يبقى هنا عباره عن كام؟ 8 over 8 divided by 3 minus 2 equal 1، يبقى equal 4. هل ال 4 less than or equal half؟ لا، غلط. يبقى معنى كده دي صح لكن الثانيه دي غلط. طيب x greater than 18 مثلا 20، يبقى 8 over كام؟ 20 minus 2 يعني 8 over كام؟ 18. less than or equal half؟ لان 8 over 18 لو عملنا simplification تطلع لك ان divided by 2 تطلع 4 divided by 2 equal 9، فال 4 over 9 less than half، يبقى دي صح، يبقى الثيرد انترفال صح. يبقى ممكن اعمل substitution في اخر الستاندرد فورم عندنا، او اعمل substitution فين؟ في الفورم الاولى خالص. طيب question 23 which of the following is the solution set of دي linear inequality عاديه. linear يعني الاكس باور 1. يلا نعمل simplification، يبقى 12 minus 3x greater than or equal minus 4x minus 3x plus 6. يبقى عملت distribution، عملت multiplication الاول. طيب بعد كده احاول اخلي الاكس in one side والنمبرز in the other side، يبقى الماينس 4x in the other side وهنا الاكس، يعني مثلا يبقى 12 minus 3x زي ما هي greater than or equal minus 4x minus 3x minus 7x plus 6 minus 7x in the other side يبقى 7x minus 3x greater than or equal، وهنا 12 يبقى 6 minus 12 equal minus 6، يبقى 6 minus 12 equal 7x minus 3x 4x greater than or equal minus 6 divided by 4 يبقى الاكس greater than or equal minus 6 over 4 by make simplification x greater than or equal divided by 2 يبقى minus 3 over 2. يبقى هنا x greater than يبقى start with مين؟ minus 3 over 2 to infinity. لو less than يبقى من minus infinity لحد minus 3 over 2، يبقى minus 3 over 2 closed لان هنا والايه الانفينيتي open. يبقى الانسر عندنا letter كام؟ letter B. Question 24 which of the following is the set of the values of x that satisfy عايز ال values of x، يبقى عايز solution x ومديني 2 inequality وبينهم and، اللي and اللي هو intersection معناه الكومن between the first solution وال second solution. يلا نشوف الاول هنا نحل ال 2 inequality عندنا، يبقى عندي 3x minus 3 greater than 3x minus 4 and or intersection it means the same meaning and x هنا في 2 يبقى multiplied by 2 يبقى x greater than 4x minus 12. تعال نحل دي لوحدها ودي لوحدها، يبقى هنا عندي كام؟ 3x minus 3 greater than 3x minus 4. 3x in the other side then we have 3x minus 3x greater than minus 4 plus 3. 3x minus 3x equals 0 يبقى 0 greater than minus 1. 0 greater than minus 1. احنا اتفقنا قلنا لو هنا الريليشن دي true يعني فعلا الزيرو greater than minus 1 يبقى السوليوشن ايه؟ from minus infinity to infinity. يبقى السوليوشن set of the first inequality from minus infinity to infinity or real number. لكن لو اداني ريليشن مش مع، يعني لو الاكس راحت مع الاكس يعني 3x راحت مع 3x وفضل عندي ريليشن
لوجيك او فولس يبقى في الحاله دي الحل بتاعنا 5. يعني مثلا لو حليت في الاخر طلع كده -1 greater than 0، هل الماينس 1 greater than 0 فولس يبقى الحل 5. لكن هنا 0 greater than -1 true يبقى السوليوشن من from -infinity to ايه؟ to infinity عندنا. طيب نكمل. and second inequality 4x in the other side يبقى عندي 3x minus 4x يبقى 3x greater than -12 divided by -3 يبقى x less than ايوه change the direction of ايه؟ of inequality لان عملنا divided by -3 يبقى x less than -12 divided by -3 equal 4. Then we have x less than 4 يبقى solution between -infinity to 4. open طبعا عشان less than all. طيب يبقى تاني الفكره. طب واحد تاني يقول لي طب انا كان ممكن اودي الاكس هنا عشان ناحيه الكبير يبقى اكس هنا تبقى كام؟ يبقى 3x less than ونودي -12 in the other side يبقى 12 then divided by 3 تبقى الاكس less than 12 هي less than 4 هي اكس less than 4 نفس الكلام فمش فارق هتودي الاكس هنا او 4x. طيب عايز الاند يعني انترسكشن. طبعا احنا عارفين ان اي انترفال intersection with R يطلع لي نفس الانترفال the same interval. تاني any interval intersection with R او real number او -infinity to infinity يبقى الانسر the same interval. يعني مثلا عملت كده اي interval A intersection with -infinity to infinity يبقى الانسر equal A. اي interval intersection with phi يبقى الانسر equal phi. اي interval union -infinity to infinity يبقى الانسر from -infinity to infinity. اي interval any interval intersection لا union phi يطلع لي A اللي هو the same interval. خلاص هنا في الحاله دي يبقى الانترفال from -infinity to infinity and -phi to phi يبقى الانسر equal from -infinity to 4 يبقى الانسر from -infinity to 4 يبقى الانسر letter A. طبعا او ارسم لو انتوا بتحبوا نرسم ادي الرسمه from -infinity to infinity يبقى all real number او all real number وسكند انترفال from -infinity to A 4 يبقى من -infinity to 4. في الحاله دي طبعا ال4 اوبن يبقى في الحاله دي الانترسكشن هو الكومن from -infinity to 4 صح. طب واليونيون بقى from -infinity to infinity. Question 25 which of the following is a set of the values of x that satisfy or مديني تو inequality وعايز الاور. نعمل اور ازاي؟ نحل كل inequality لوحدها. هنا نعمل multiplied by 2 يبقى x minus 1 greater than 2x minus 6 multiplied by 2 عشان نخلص من الفراكشن او الدومينيتور عندنا. or يعني union. هنا multiplied by 2 also عشان هنا الدومينيتور equal to 2x greater than x minus 5. طيب هنا x minus 1 greater than 2x minus 6. لو حابين زي ما احنا اتفقنا ممكن نجيب ال 2x هنا او الاكس هنا مش هتفرق. تعالى نجيب الاكس هنا يبقى 2x minus x equal x less than ال minus 6 in the other side يبقى minus 1 plus 6 equal 5. then x less than 5 الاكس less than 5 يبقى الانسر from -infinity to 5 open عشان without equal هنا. or يلا الاكس in the other side يبقى 2x minus x equal x يبقى الاكس greater than -5 يبقى solution from minus او الانترفال from -infinity to infinity -5 to infinity. يبقى لو greater than يبقى start with this number to infinity. لو less than اهي less than يبقى from -infinity to this number. طيب يلا نبتدي نشوف مع بعض. خلي بالك هنا x less than يعني تكتب كده x less than 5 هي. طيب نجيب الاور ازاي؟ الاور عباره عن ايه؟ from -infinity to 5 و -5 to infinity. تعالى نرسم from -infinity to 5 وال5 هنا open. second interval from -5 to infinity يبقى الانترسكشن. لو عايز الانترسكشن اللي هو الاند يبقى لو كان طلب مني الاند يبقى الاند from -5 to 5 ده الاند. طيب هو عايز هنا ايه؟ اور يبقى الاور from -infinity to infinity -infinity to infinity يبقى الانسر لتر دي. question 26 which of the following is the solution set for
دي انيكواليتي greater than ولا than، يبقى دي اسمها دبل انيكواليتي. دبل انيكواليتي معناها ما فيهاش انفينيتي ولا ماينس انفينيتي، يبقى from number to number. طب نحلها ازاي؟ يلا نبتدي نحلها. هنا عندي divided by 3 يبقى نعمل all multiplied by 3 اللي هو least common denominator 3. يبقى عندي 3x minus 6 less than 6 minus 3x less than or equal 3 plus 3x. يبقى all multiplied by 3 عشان هي الدومينيتور equal 3. خلاص. طب انا عايز الاكس in the middle، انا عايز الاكس لوحدها هنا، يعني دايما الاكس تبقى لوحدها هنا، يبقى اللي فيه اكس كله اودي ايه؟ الناحيه الثانيه عندنا انا عايز الاكس لوحدها. خلاص. طيب اعمل الاكس لوحدها ازاي؟ عندنا يبقى اعمل كله ماينس 3 اكس عشان اخلص من الاكس دي، يبقى اعمل all ماينس 3 اكس، يبقى ايكوال، يبقى 6 ماينس 3 اكس ماينس 3 اكس less than or equal 3 greater than or equal minus 6. يبقى عملت all minus 3x. ليه؟ عشان اخلص من 3x دي وال 3x دي. طبعا لازم الاثنين يبقوا زي بعض، يعني هنا 3x وهنا 3x لازم يبقوا الاثنين زي بعض عشان لما اعمل minus 3x اخلص من الاثنين مع بعض. يبقى 6 minus 3x minus 3x less than or equal 3. خلاص. وجريتر ذان، لا هنا ما فيش equal، greater than minus 6. او دخلنا 3x هنا وهنا في نفس الوقت يدخلوا بالماينس، يبقى كام؟ يبقى 6 minus 6x less than or equal 3 وجريتر than minus 6. يا شباب الفكره انا عايز اخلص من الماينس من 3x دي ودي، يبقى اعمل ايه؟ all inequality minus 3x، يبقى اطرح كله minus 3x عشان اخلص منهم. طب هما لو مختلفين مش هينفع يبقوا مختلفين، لازم يبقوا ذا سيم coefficient عشان لما اعمل minus 3x يطيروا الاثنين مع بعض. طيب بعد كده اعمل ايه؟ انا عندي 6، ال6 هطلعها بره، تطلع بره بكام؟ بماينس 6، يبقى اعمل كله ماينس 6، يبقى ماينس 6x less than or equal 3 minus 6 equal minus 3 greater than minus 6 minus 6 equal minus 12. يبقى هنا ده طلعته هنا وهنا بعكس الاشاره، لكن فوق كان العكس، عملت كله ماينس 3x عشان اخلص من 6 هنا وهنا، لازم الاثنين لو جم يجوا نفس الايه؟ كوفيشن عشان لما اعمل ماينس 3x يروحوا مع بعض. طيب بعد كده اعمل all، طبعا لو مختلفين ما تتعبش دماغك، مش هينفع يبقوا مختلفين، يعني ما ينفعش دي تبقى 3x ودي 4x، لان في حاجه هعمل ايه؟ ما انا عملت ماينس 3x خلصت من هنا، هيفضل عندي x الناحيه الثانيه، فما ينفعش، لازم الاثنين يبقى نفس زي بعض. طب يلا اعمل divided by minus 6، يبقى x لما اعمل divided by minus 6 ايه اللي بيحصل؟ يبقى we must change the direction of ايه؟ signs، يبقى greater than or equal minus 3 over minus 6 يبقى half، minus 3 divided by minus 6 equal half less than minus 12 divided by minus 6 equal 2، يبقى x greater than or equal half and less than 2، يبقى الانسر عندنا from half لحد 2. الهاف closed اهي closed، x greater than مين الصغير؟ الهاف، ومين الكبير؟ 2. لازم يبقى هنا السمولست الصغير، الرقم الصغير، وده الهايست الكبير او اللارجست الكبير عندنا. لازم الانترفال from smallest to largest، ما ينفعش اكتبها كده، ما ينفعش تقول لي 2 to half، غلط، دي غلط، wrong، false، لان لازم هنا السمولست وهنا الهايست عندنا او اللارجست، يبقى الانسر from half to 2، يبقى الانسر letter كام؟ C. Question 27. Which of the following is the solution set of the equation absolute value equation. Absolute value equation لان هنا في equal وفي absolute value. Absolute x minus 2 equal 5 minus 3 absolute value x minus 2. هنا the same absolute value، يعني ايه absolute x minus 2 absolute x minus 2. نحاول نعمل isolated to مين؟ absolute x minus 2، يعني نحاول نخلي all absolute x minus 2 in one side and all other numbers in the other side، يبقى absolute x minus 2 plus 3 absolute x minus 2 equal 5. لازم inside the absolute value the same اهو، absolute x minus 2 absolute x minus 2. then يلا هنا ال absolute x minus 2 ليه coefficient 1 و 3، يبقى 1 plus 3 equal 4، يبقى 4 absolute value x minus 2 equal 5. then divided by 4 we have x minus 2 equal 5 over 4. يبقى first step let all absolute values in one side and then adding the coefficient 1 plus 3 equal 4، وبعد كده نعمل ايه؟ isolate الابسولوت value divided by 4 equal، يبقى absolute x minus 2 equal 5 over 4. في حالة الابسولوت value عبارة عن ايه؟ يبقى x minus 2 equal positive or negative 5 over 4. احنا عارفين في الابسولوت value
لو الابسولوت فاليو x equal positive يبقى معناها ايه؟ we have two solutions x equal positive يعني مثلا positive 1 مثلا يبقى positive 1 و x equal negative 1. لو الابسولوت x equal negative يبقى الانسر equal ايه على طول؟ 5. طب لو الابسولوت x equal 0 يبقى x equal 0. لو الابسولوت equal الابسولوت يبقى الانسايد الابسولوت ده equal الانسايد الابسولوت ده بوزيتيف ونيجاتيف. يعني هنا مثلا x minus 2 وهنا x زي ما قلنا في الايكويشن في الليكشر بتاعت سيكشن 2.6 هنا 3x مثلا minus 1 مثلا يبقى الانسايد الابسولوت هنا equal انسايد يبقى x minus 2 equal بوزيتيف ونيجاتيف 3x minus 1. يبقى دي all cases of مين؟ لسه فاضل مين؟ طبعا ده all cases of مين؟ equation لو معادله الايكويشن او absolute value equation. طب يبقى عندي هنا حلين يبقى عندي x minus 2 equal 5 over 4 و x minus 2 equal negative 5 over 4. First equation then x equal 5 over 4 plus 2 equal هنا 2 over 1 اعمل cross divided by 4 يبقى equal 5 plus 8 equal 13 يبقى 13 over 4 first solution. Second solution 2 in the other side يبقى x equal minus 5 over 4 plus 2 then x equal divided by 4 2 over 1 نعمل cross يبقى minus 5 plus 8 equal 3. يبقى عندي السولوشن set equal 3 over 4 and 13 over 4. طبعا الست كتبت السؤال الاول او الكبير مش فارقه في الست smallest or largest the same يعني لو كتبت دي الاول او دي الاول مش هتفرق في الست مش فارقه لكن في الانترفال تفرق. خلاص يبقى تاني في الست كتبت السؤال الاول او الكبير الاول مش هتفرق لكن في الانترفال لازم ابتدي بالصغير وبعد كده الكبير. يبقى ده مين؟ السولوشن ست يبقى السولوشن ست 3 over 4 and 13 over 4. Question 28. Which of the following is the product of real solution of the equation? Product يعني multiplied. يبقى نجيب الريال solution نعمله multiplied. هنا ask about the real solution. يبقى لو في real وفي imaginary we choose the real only. يبقى نختار الريال بس. طب يلا نحل. Absolute x squared minus absolute x squared minus x equal absolute x minus 3. هنا two absolute difference يبقى معناها ايه؟ اللي جوه هنا وهنا equal positive or negative يعني ايه؟ يبقى x squared minus x equal positive or negative x minus 3. ايوه يبقى لو عندي two absolute difference يبقى الانسايد absolute هنا equal plus or negative الانسايد absolute هنا. طب لو كان equal يعني مثلا absolute x minus 1 equal absolute x minus 1 without any other numbers يبقى الانسر عندنا ايه؟ all real number يبقى الحل عندنا من minus infinity to infinity. خلاص؟ طيب يلا نرجع هنا تاني يبقى هنا عندي two solutions x squared minus x equal x plus minus 3 other solution x او equation x squared minus x equal minus x plus 3 with different sign او with inverse sign بعكس الاشاره. يبقى مره لو two absolute يبقى مره the same sign ومره ثانيه with inverse sign. يلا نحل الاثنين بقى يبقى عندك هنا x squared x in the other side يبقى minus 2x plus 3 equal 0. طيب نقدر نحلها بالفاكتورايزيشن عباره عن كام؟ يبقى x minus لا ما ينفعش لان هنا كام؟ بلس 3 بلس 3 بلس 3 ما فيش 2 numbers البرودكت ايكوال 3 والسم ايكوال minus 2 يعني مثلا 3 و1 اللي تبص فيها معنى كده ما ينفعش احلها بالايه؟ فاكتورايزيشن. تعال نحلها بالكوادراتيك فورمولا يبقى x equal minus b 2 plus or negative square root b squared يبقى 4 minus 4ac 12 divided by 2a 2 equal 2 plus or negative square root minus 8 divided by 2 root minus 8 يطلع complex يعني root 8i بس here ask about the real solution only the real solution يبقى خلاص انا مش عايز الحل ده reject ليه؟ هي ask about the real. طب نشوف الحل الثاني x squared minus x plus x يبقى 0 يبقى x squared minus 3 equal 0 يبقى x squared minus 3 equal 0 then we have x minus أو x squared equal 3 يبقى x equal plus or negative root 3 يبقى x equal plus or negative root 3 يبقى ده real number أو تاني x squared
equal 3. هنا minus 3 cancel with minus x cancel with minus x then x squared equal 3 يبقى x equal positive or negative root 3. انتوا عارفين x squared equal 3 معناها absolute ال x equal root 3 يبقى معناها ال x equal positive or negative root 3. ده real. يبقى if he ask about the real solution positive or negative root 3 ده real. if he ask about the complex solution او non real solution يبقى عباره عن كام؟ يبقى 2 plus or negative 2 root 2r divided by 2. رحت مع 2 مع 2 يبقى equal 1 plus or negative root 2r. لكن here he ask about the real only solution. فين ال real solution؟ يبقى ال x equal negative root 3 و root 3. ده الريال real. لكن all solutions negative root 3 positive root 3 1 plus root 2i 1 minus root 2i. ده لو عايز all real solution او all solutions. طيب x equal minus root 3 و root 3 لان تاني real. طيب he ask about the product. البرودكت معناه ايه؟ نعمل multiplication للتو solutions يبقى equal minus root 3 times root 3 يبقى الانسر equal minus root 3 times root 3 equal 3 يبقى الانسر minus 3. طبعا لو كان عايز السم if he ask about the sum يبقى السم equal minus root 3 plus root 3 يبقى equal 0 and so on. لو عايز ال largest يبقى root 3 smallest يبقى minus root 3 and so on. لو he ask about the complex يبقى ال complex 1 plus root 2i 1 minus root 2i. Question 29. Which of the following is the solution set of the equation? Absolute value equation also. بس هنا x minus 2 هنا x minus 2 the same absolute value. يبقى نخلي 3 absolute value x minus 2 on the other side. يبقى we have x absolute value x minus 2 equal minus 3 absolute x minus 2 equal 5. يبقى absolute x minus 2 minus 3 absolute x minus 2 equal 5 لان the same absolute value. يلا هنا الكوفيشن 1 وهنا minus 3 يبقى minus 2 absolute x minus 2 equal 5. We will isolate the absolute x minus 2 then divided by minus 2 يبقى absolute x minus 2 equal 5 divided by minus 2 يبقى minus 5 over 2. absolute equal negative. الابسولوت equal negative يبقى الانسر 5 because the absolute value must be positive or 0. then the absolute value positive or 0 يبقى الابسولوت cannot be equal negative يبقى الانسر equal 5 directly. يبقى if absolute equal negative يبقى الانسر equal 5. Question 30. Which of the following is the solution set of the inequality? هنا absolute value inequality لان فيها absolute value inequality. نعمل ايه؟ هنا عندي 5 rational 5 يبقى all multiplied by 5 يبقى equal 7 absolute x plus 6 greater than all multiplied by 5 يبقى 5 absolute x plus 5 يبقى first step we must eliminate the denominator. هنا denominator 5 يبقى multiplied by 5. بعد كده عندي absolute x the same absolute value يبقى نفس الفكره 5 absolute x in the other side then we have 7 absolute x minus 5 absolute value of x greater than 6 in the other side يبقى 5 minus 6 then we have 7 absolute x minus 5 absolute x 2 absolute x greater than 5 minus 6 equal minus 1 then divided by 2 يبقى absolute x greater than minus half absolute x greater than minus half. احنا عارفين هنا greater than احنا عندنا ايه؟ الابسولوت value inequality. عندنا هنا first case لو جاب لي absolute الاكس for example يعني absolute الاكس less than positive number مثلا 1 for example absolute x يبقى then the solution is x greater than minus 1 and less than ال 1. طبعا لو في equal يبقى هنا equal. second case لو absolute x greater than طبعا كل ده احنا شرحناه في 2.6 section 2.6 يبقى الفيديو اللي فيه 2.6 شرح ده كله. absolute x greater than ال 1 then we have x greater than ال 1 or x less than ال minus 1. يبقى لو في greater than يبقى greater than ال 1 or less than negative 1. طيب 3 if absolute value x less than النيجاتيف
نيجاتيف 1 مثلا فور اني فاليو نيجاتيف او زيرو، يعني هي نيجاتيف اور زيرو للزان النيجاتيف اور زيرو. ما ينفعش الابسولوت فاليو يبقى للزان النيجاتيف، يبقى الحل 5. يبقى لو للزان النيجاتيف او زيرو يبقى 5. 4 if absolute value of x greater than النيجاتيف. absolute value طبعا نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 any value of negative. هل greater than او زيرو حتى او يعني مثلا ايه، خلينا طيب يبقى absolute x greater than النيجاتيف. ليه؟ اللي اكبر من نيجاتيف مين؟ البوزيتيف والزيروز، وده معناه all real number. يبقى الحل عندنا from minus infinity to infinity. لان لو عوضنا عن اي قيمه هيطلع لي الحل بتاعها، لو عوضنا عن الاكس باي قيمه بتقول الماينس انفينيتي لانفينيتي وجبنا ابسولوت هيطلع اكبر طبعا من الماينس 1. طيب 5 لو ابسولوت الاكس greater than or equal 0 يبقى all real number also، يبقى from minus infinity to infinity. طيب 6 ايه تاني؟ عندنا افكار. يبقى هنا مثلا less than نيجاتيف greater than نيجاتيف greater than or equal 0. طب لو ابسولوت الاكس less than or equal 0 يبقى الحل عندنا مين؟ اللي جوه ده يبقى equal 0 بس، يبقى الاكس equal 0. ليه؟ لان less than 0 ما ينفعش النيجاتيف except مين؟ الزيرو، يبقى الاكس equal 0. يبقى this all cases of مين؟ absolute inequality عندنا. طب هنا greater than negative. greater than negative معناها ايه؟ already any value of x لو عملنا substitute الاكس باي any real number الابسولوت هيطلع greater than negative، لان اكيد هيطلع 0 او بوزيتيف عندنا. يبقى الانسر from minus infinity to infinity. يبقى الانسر اجينا ايه؟ x greater than negative، يبقى الحل عندنا all real number. يبقى الانسر لتر ايه؟ لتر B. Question 31 which of the following is the solution set of the inequality؟ the same absolute value هنا x minus 1 x minus 1. with the same technique هنودي minus 4 absolute in the other side، يبقى 3 absolute x minus 1 plus 4 absolute x minus 1 less than 7. 3 plus 4 equals 7، يبقى 7 absolute x minus 1 less than 7 divided by 7 يبقى absolute x minus 1 less than 7 divided by 7 equal 1. less than positive احنا قلنا اهي less than positive يبقى الفاليو الانسايد الابسولوت فاليو بتقول ماينس 1. طبعا انتوا فاهمين الاكس معناها الانسايد مين؟ الابسولوت فاليو، يعني الابسولوت فاليو اللي جوه ده كان اكس ماينس 1 اكس بلس 3 3 اكس ماينس 1، يبقى دايما هحط ما بين ماينس 1 يعني ما بين قصدي الانسايد ابسولوت فاليو. طيب يبقى ليس ذان معناها جريتر ذان نيجاتيف وليس ذان بوزيتيف، يبقى هنا ليس ذان يبقى معناها ايه؟ جريتر ذان نيجاتيف وليس ذان بوزيتيف. يبقى الانسر اكس ماينس 1 جريتر اللي جوه الابسولوت فاليو جريتر ذان النيجاتيف اند ليس ذان البوزيتيف. يبقى لو ليس ذان البوزيتيف يبقى جريتر ذان نيجاتيف وليس ذان البوزيتيف. كده بقت انيكواليتي عاديه اللي هي دبل انيكواليتي ماينس 1 in the other side، يبقى then we have x less than 1 plus 1 equal 2 greater than minus 1 plus 1 equal 0. يبقى الانسر between الزيرو وال1 الزيرو وال1. طبعا السمولست الاول واللارجست الثاني، الصغير الاول وبعد كده الكبير الثاني. يبقى from 0 to لحد 2 طبعا open لان without equal. يبقى الانسر لتر دي. Question 32 which of the following is the solution set of the inequality؟ كل ده section 6.2.6. هنا برضو absolute value inequality absolute x minus 2 divided by 2 يبقى نعمل multiplied by 2 عشان نخلص من 2. لو هنا number نعمل multiplied by 2. لو هنا x في x او variable اللي هو الاكس عندنا بنحل بطريقه ثانيه اللي هي الراشن اللي حلينا عليه مسائل قبل كده اللي هي داخله تحت section 2.5 يلا عامل multiplied by 2 يبقى عندي absolute الاكس minus 1 greater than or equal 6. greater than or equal 6. احنا قلنا لو greater than بحلها ازاي؟ يبقى عباره عن x minus 1 greater than or equal البوزيتيف or x minus 1 less than عكس الاشاره الانفرس بتاعها less than or equal النيجاتيف. يبقى again if absolute value greater than positive يبقى الانسايد absolute value ده greater than البوزيتيف or less than النيجاتيف. يبقى اللي جوه الابسولوت ده greater than الموجب واقل من السالب بتاع نفس الفاليو دي. طب حد يقول لي طب دي لو نيجاتيف؟ لا، ما هو دي لو نيجاتيف 6 كان الحل هيبقى ار على طول اللي هو اور ريال نمبر ما تتلخبطش. يبقى ده يبقى جيتر زان بوزيتيف يبقى جيتر زان بوزيتيف وليس زان النيجاتيف. يلا يبقى نحل دي لوحدها ولوحدها وبعد كده نجيب الاور. يبقى الحل ده بتاع ده طبعا عارفين الاور اللي هو اليونيون x minus 1 جيتر زان اور ايكوال 6 يبقى x جيتر زان اور ايكوال 7. يبقى from 7 to infinity ما تنساش greater than
يبقى ده الرقم الصغير 7 لحد انفينيتي. or x minus 1 less than or equal minus 6. وادي الماينس 1 in the other side يبقى الاكس less than or equal minus 5. يبقى from ايوه less than يبقى from minus infinity to minus 5. يبقى from minus infinity to minus 5. طبعا الاثنين دايما الاور تتكتب بالشكل اللي مش هيبقى فيه انترسكشن، يبقى دايما اجيب ده لوحده واجيب ده لوحده واحط بينهم علامه اور، لان التو انترفلز does not have intersection او haven't intersection، ما فيش intersection بينهم، يبقى دايما احط الاور هنا. طبعا ينفع اكتبها كده، او الافضل اكتب الانترفال الصغيره الاولى وبعد كده الثانيه، يبقى من ماينس انفينيتي تو ماينس 5 يونيون 7 لانفينيتي، يبقى الانسر لتر كام؟ لتر دي. او لو السؤال السي وسبته كده برده صح، لكن الافضل ان انا ابتدي بالصغير وبعد كده الكبير الثاني. Which of the following is the sum of the values of x for which is the distance يبقى ده section 3.1 اللي هو بيتكلم على distance between b and q is 2 root 6x. احنا عارفين الديستانس between التو بوينتس، لو عندي بوينت اسمها b وبوينت اسمها q، distance between مثلا البي عباره عن x1 y1 الq عباره عن x2 y2، عندي 2 بوينتس، الديستانس between التو بوينتس عباره عن ايه؟ يبقى distance between البي and q equal square root x2 minus x1 squared plus y2 minus y1 squared. خلي بالك الديستانس between two points، لو عملت x2 minus x1 او x1 minus x2 ذا سيم، لان في الاخر عامل سكويرنج، يعني ما اشغلش دماغي، يعني انت لو طرحت ال x2 minus x1 او y2 minus y1 او العكس هي نفس الفكره. طب يلا نعمل substitution بالفاليوز اللي مديها لي هنا. يلا يبقى الديستانس جيفن بيساوي ايه؟ 2 روت اكس. ايوه الديستانس ايكوال ذا ديستانس بتوين التو بوينتس از 2 روت اكس، يبقى ده الديستانس، يبقى الديستانس ايكوال 2 روت اكس ايكوال سكوير روت x2 minus x1. هنعتبر مثلا البي ده الاكس 1 y1 وهنا x2 y2. ايوه ما تقوليش الواي 2 ازاي اسمها اكس، في الاخر ده مسمى اكس بقى واي زي بي اي اف جي اتش اي دي كلها ايه نيمز بس، لكن x1 y1 وهنا x2 y2. يلا x2 minus x1 يبقى 3 minus x سكويرد، يعني الفرق بين الاكس والاكس لو عملتها x minus 3 صح هي بلس y2 minus y1 يبقى ايكوال ايه؟ الواي 2 باكس يبقى x minus 1 سكويرد، يبقى x minus 1 سكويرد. تطلع لي هنا راديكال ايكويشن، هنا في روت وهنا في روت، اخلص من الروت ازاي؟ يبقى اعمل هنا يبقى 2 روت اكس اول سكويرد اكنها سكوير روت، خلاص سكوير روت راديكال ايكويشن، يبقى الديستنس هنا اتحولت لراديكال ايكويشن تايمز روت 3 ماينس اكس سكويرد بلس اكس ماينس 1 سكويرد اول سكويرد، صح؟ يبقى عملنا سكوير كل ده سكويرد. طب يلا 2 روت اكس اول سكويرد يبقى عباره عن كام؟ لما 2 روت اكس اول سكويرد يبقى الانسر عندنا كام؟ 2 سكويرد ايكوال 4، يبقى 4 تايمز روت اكس سكوير ايكوال اكس، يبقى 4 اكس ايكوال الروت راح مع السكوير، يفضل عندي 3 ماينس اكس سكويرد بلس اكس ماينس 1 سكويرد. دي اتحولت لكوادراتيك ايكويشن، تعالى نفكها بقى، يبقى 4 اكس ايكوال الفيرست سكوير يبقى 9 ماينس 6 اكس بلس اكس سكويرد بلس اكس سكويرد ماينس 2 اكس بلس 1. كده تحول كوادراتيك ايكويشن. يلا نحلها نكمل. يبقى هنا عندنا كام؟ نخلي 4 اكس ان ذا اذر سايد، يبقى عندي اكس سكويرد وعندي اكس سكويرد يبقى 2 اكس سكويرد ماينس 2 اكس ماينس 6 اكس ماينس 8 اكس ماينس 4 يبقى ماينس 12 اكس. 1 plus 9 equal 10 يبقى plus 10 equal 0. Quadratic equation. We can take 2 as a common factor أو نعمل all divided by 2. يبقى divided by 2 يطلع x squared minus 6x plus 5 equal 0 divided by 2 equal 0. يبقى all divided by 2 ليه؟ عشان نعمل simplification. وكان ممكن على فكرة احلها زي ما هي نفس الحل هي. يعني لو ما عملتش divided by 2 the same answer هنوصل لنفس الحل في الآخر. طيب هل دي ينفع احلها بالفاكتورنج؟ يبقى عباره عن كام؟ x وx يبقى x minus 1 x minus 5 يبقى البرودكت equal 5 والسم equal كام؟ minus 6.
يبقى الانسر we have two values of x equal 1 and 5. Then we have two values of x equal 1 و x equal 5. يبقى we have two values of x equal 1 and x equal 5 عندنا. طيب تعالى نعمل تشيك مثلا عندنا راديكال. نسيم احنا قلنا راديكال بنعمل تشيك عندنا. يلا نعمل تشيك للاكس ايكوال 1. يطلع عندي كام؟ يلا هنا يبقى 2 times 1 equal 2 equal 3 minus 1. 3 minus 1 equal يبقى كام؟ 3 minus 1 equal 2 squared يبقى equal 5. يبقى root 5 plus 2 minus 1 equal 1. يبقى تاني 3 minus 1 3 minus 1 equal 2. يبقى 2 squared equal 4 plus 3 الاكس equal 1 1 minus 1 equal 0 يبقى plus 0 يبقى 2 equal 2 يبقى 2 equal 2 يبقى 2 يبقى الاكس equal 1 صح تنفع تبقى حل. يلا substitute الاكس equal 5 يبقى نعوض عن الاكس ب 5 هنا. يلا يبقى 3 يبقى هنا عندي 2 root 5 يبقى 2 root 5 equal substitute الاكس by 5 يبقى 3 minus 5 equal minus 2 square 4 يبقى root 4 plus 5 minus 1 equal 4 power 2 يبقى 16 يبقى equal root 20. انا عندي root 2 root 5 equal root 20 عباره عن ايه؟ 20 عباره عن 4 times 5 يبقى 2 root 5 صح يبقى true. يبقى ال 5 كمان صح يبقى 2 solutions صح ال 1 وال 5. طب يا ترى هو بيسال على السوليوشن ست؟ لا بيسال على السم. احنا اتفقنا قلنا السم equal بعمل ايه؟ بعمل addition ل 2 solutions عندنا يبقى equal 1 plus 5 يبقى الانسر equal 6 يبقى الانسر لتر دي. يبقى مهم قوي الفكره دي عندنا. يبقى الديستانس عملت الروت بتاع الديستانس بعد كده الفورمولا اوف ديستانس بعد كده عملت سبستيتيوشن بالاكس 1 والواي 1 والاكس 2 واي 2 والديستانس وبعد كده شفت ايه الانون بالنسبه لنا هو الاكس وجبت الفاليو بتاعت الاكس. ما دام انا عملت سكويرنج وهي راديكال يبقى لازم اعمل تشيك في الاخر بالفاليوز بتاعتي عليها. طلع 2 فاليوز مظبوطين. هو عايز السم يبقى 1 بلس 5 equal 6. Question 34. If the point minus A و B is in fourth quadrant. Fourth quadrant means ايه؟ اللي هو الربع عندنا. تعال نشوف كده. ده الاكس والواي. الاكس وادي الواي. انا عندي الفيرست كوادرانت الاكس بوزيتيف والواي بوزيتيف. السكند كوادرانت الاكس نيجاتيف والواي بوزيتيف. الثيرد كوادرانت نيجاتيف ونيجاتيف. يبقى عندي الثيرد كوادرانت نيجاتيف ونيجاتيف الاكس والواي. الفورث كوادرانت الاكس عندنا نيجاتيف والواي بوزيتيف. لا الاكس هي اللي بوزيتيف والواي نيجاتيف بالظبط كده. طيب هنا بيقول لي عندي بوينت اسمها نيجاتيف A وB ان ذا فورث كوادرانت. يبقى الفورث كوادرانت فين هنا؟ عندي نقطه اسمها ماينس A وB. ماينس A يبقى الماينس A لازم تبقى بوزيتيف. يبقى انا عندي الماينس A بوزيتيف والبي لازم تبقى نيجاتيف. ليه؟ عشان يبقى عندي بوزيتيف ونيجاتيف يبقى هما الاثنين موجودين فين؟ تاني الماينس A والبي. انا عارف الفيرست كوادرانت عباره عن بوزيتيف ونيجاتيف. then must يبقى لازم الماينس A تبقى بوزيتيف والبي تبقى نيجاتيف. طيب يبقى الماينس A ايكوال بوزيتيف يبقى منها تبقى الايه ايه؟ must be نيجاتيف فاليو عشان يبقى نيجاتيف تايمز نيجاتيف ايكوال بوزيتيف. طيب البي ايكوال نيجاتيف خلاص يبقى عندي بي ايكوال نيجاتيف. يبقى انا عندي في الحاله دي الاي نيجاتيف والبي نيجاتيف. يبقى الاي نيجاتيف والبي نيجاتيف يبقى الانسر كام؟ سي. يبقى الاي ليس ذان 0 يعني نيجاتيف والبي ليس ذان 0 يعني نيجاتيف. يبقى الفكره انا بشوف البوينت دي موجوده في الفورث كوادرانت. يبقى الفورث كوادرانت لازم يبقى بوزيتيف ونيجاتيف. يبقى هنا النيجاتيف ايه بوزيتيف والبي نيجاتيف. النيجاتيف ايه بوزيتيف يبقى لازم تبقى الايه نيجاتيف عشان يبقى النيجاتيف تايمز نيجاتيف ايكوال بوزيتيف. يبقى في الحاله دي الايه نيجاتيف والبي نيجاتيف عندنا. Question 35. If the point minus A و B is in third quadrant. يلا again اهي. third quadrant ده الاكس والواي. الثيرد كوادرانت اللي هو ده في الاكس نيجاتيف والواي نيجاتيف. يبقى معنى كده الماينس A لازم تبقى نيجاتيف والبي لازم تبقى نيجاتيف. معنى كده ان الماينس A نيجاتيف اي الماينس A نيجاتيف يبقى لازم الاي تبقى ايه؟ بوزيتيف والبي لازم تبقى نيجاتيف عشان يبقى تاني الماينس A لازم تبقى نيجاتيف عشان هي في الثيرد كوادرانت. يبقى ماينس A نيجاتيف يبقى الاي نفسها تبقى ايه؟ بوزيتيف عشان يبقى بوزيتيف تايمز نيجاتيف ايكوال نيجاتيف. يبقى عندي الاي بوزيتيف والبي نيجاتيف. هي اسك اباوت ذا بوينت اسمها ايه؟ A وB ماينس الاي. طيب الاي بوزيتيف خلاص اوكي البي بوزيتيف. البي ماينس الاي البي نيجاتيف يبقى ماينس.
ماينس الاي بوزيتيف يبقى عندي نيجاتيف ماينس بوزيتيف يطلع ايه؟ نيجاتيف عندنا. يبقى الانسر بوزيتيف ونيجاتيف. تاني الماينس A والبي in the third quadrant في الثيرد كوادرانت عندنا. طيب ثيرد كوادرانت معناها نيجاتيف ونيجاتيف، يبقى الماينس A نيجاتيف معناها تبقى دي عندنا بوزيتيف والبي نيجاتيف عندنا. معنى كده ان الاي بوزيتيف والبي عندنا تبقى نيجاتيف. طيب الاي بوزيتيف والبي ايكوال نيجاتيف، يبقى معنى كده هو عايز A وبي ماينس الاي وبي ماينس الاي، يبقى الاي عندنا بوزيتيف والبي ماينس الاي ايكوال نيجاتيف ماينس بوزيتيف، يبقى ايه نيجاتيف ماينس تايمز بوزيتيف يطلع نيجاتيف عندنا. يبقى معنى كده بوزيتيف ونيجاتيف، يبقى الاي والبي ماينس الاي بوزيتيف ونيجاتيف. بوزيتيف ونيجاتيف موجوده فين؟ يبقى الاكس بوزيتيف والواي نيجاتيف يبقى موجوده هنا، يبقى الاي والبي ماينس الاي موجوده هنا بوزيتيف ونيجاتيف عندنا. يبقى الانسر عندنا كوادرانت مين؟ كوادرانت 4. يبقى انا الانسر لتر A. Question 36 if the point between او الميد بوينت، انا عارف الميد بوينت عباره عن ايه؟ الميد بوينت هي النقطه اللي في النص. يبقى انا عندي مثلا هنا بي وهنا كيو، يبقى النقطه اللي في النص اسمها الميد بوينت. يبقى الميد بوينت لو البي عباره عن x1 y1 والكيو عباره عن x2 y2، يبقى معنى كده الميد بوينت عباره عن ايه؟ النقطه اللي في النص ما بينهم يبقى عباره عن الافرج بتاع الاكس، يبقى عباره عن x1 بلس x2 divided by 2 y1 plus y2 divided by 2. يبقى هي عباره عن ايه؟ الافرج بتاع الاكس والافرج بتاع الواي. يبقى الميد بوينت عباره عن بوينت، لكن الديستانس عباره عن ايه؟ عباره عن نمبر، عباره عن بوزيتيف نمبر. الديستانس بوزيتيف نمبر لان ما ينفعش ديستانس يبقى بالنيجاتيف، لكن الميد بوينت هي نقطه، يعني بي بوينت وكيو بوينت والام هي بوينت هي كمان. طب تعالى نشوف هنا بيقول لي if the mid point between الفيرست بوينت والسكند بوينت is يبقى دي الميد بوينت، يبقى دي مثلا نسميها هي البي ودي تبقى كيو ودي تبقى مين؟ الام عندنا. يلا نعمل سبستيتيوشن هنا بالفاليو بتاعت الام عباره عن ايه؟ الام 6 اوفر اكس وماينس 3 ايكوال، لا غلط، ايوه غلط. ليه؟ لان هو عايز هنا مين؟ الميد بوينت 3 اوفر 2. صح عندكم حق، يبقى 3 اوفر 2. هنا هرجع تاني اكتبها، ايوه يبقى 3 اوفر 2 و0 ده الميد بوينت ايكوال x1، يبقى هنا ده x1 y1 x2 y2. طبعا مش فارقه اسمي دي x1 y1 او دي x1 y1 بس كده لان بحسب الافرج بين البوينتس. يلا x1 بلس x2 يبقى عباره عن كام؟ 1 اوفر 2x بلس 6 اوفر x all divided by 2. يبقى first الاكس الاولى بلس الاكس الثانيه ديفايدد باي 2، اوعى تنسى ديفايد باي 2. طيب والواي y1 3 بلس y2 minus 3 divided by 2. يبقى 3 over 2 و0 equal. انا عندي هنا فاكرين شابتر 1 انا عندي هنا الدينومينيتور 2x وهنا x. اقدر اعمل ايه؟ اعمل حاجه من الاثنين. لا اعمل النوميريتور والدومينيتور مالتيبلاي باي اكس عشان اخرج مالتيبلاي باي 2x عشان اخرج من 2x اللي هي في الدومينيتور عندنا، او زي ما احنا عارفين مثلا 2. اقدر اعمل ايه؟ كوماند دومينيتور فوق 2x واعمل كروس يبقى 1 تايمز x ايكوال x صح؟ بلس 6 تايمز 2x يبقى ايكوال كام؟ 12. والبوينت الثانيه 3 ماينس 3 ايكوال 0 ديفايد باي 2 ايكوال 0. يبقى اجين 2x وx يبقى الكوماند دومينيتور كام؟ 2x؟ لا 2x سكوير صح؟ عشان 2x تايمز x ايكوال 2x سكوير، يبقى هنا 2x سكوير بدل ما عملت كروس يبقى 2x سكوير، وبعد كده عملت ايه؟ عملت كروس يبقى 1 تايمز x بلس 6 اوفر تايمز كام؟ 2x يبقى ايكوال كام؟ يبقى x بلس 12x. طيب دي طريقه ان انا اعمل كروس. طب في طريقه ثانيه، واحد ثاني يقول لي لا انا عندي طريقه ثانيه. ازاي؟ يقول لي لا انا الاسهل عندي طبعا هنا خلاص 3 ماينس 3 اوفر 2 ايكوال 0 خلاص. هنا الاسهل يقول لي ايه؟ لا احنا زمان كنا نقول بدل دي 6 اوفر 2 يبقى عامل هنا مالتيبلايد باي 2 وهنا مالتيبلايد باي 2 عشان تبقى دي 2x و2x يبقى ديفايدد باي مين؟ 2x اسهل. طيب يفضل عندي هنا كام؟ يبقى 1 بلس 12 ايكوال 13 يبقى ايكوال. طب احنا عارفين مقام المقام يطلع ينزل بس يبقى ده عباره عن 13 ديفايدد باي 4x. يبقى دومينيتور اوف نوميريتور از ايه؟ دومينيتور، يعني مقام المقام ينزل المقام عندنا يبقى 13 اوفر 4x and 0.
يبقى 13 اوفر كام؟ 4x، يبقى 13 اوفر 4x. طيب لو كنت حليتها كده حاضر، لو كنت هنا ضربت الدينومينيتور في الدينومينيتور كويس وعملت كروس كان هيطلع x بلس 30، يبقى كام؟ 13x ديفايدد باي 2x سكوير ديفايدد باي 2. طيب ما هو الاكس هتروح مع السكوير، يفضل عندي 13 اوفر 2x، ال 2x تنزل تحت لان مقام ينزل بس تطلع 13 اوفر 4x نفس الكلام. طيب انا عندي كده دلوقتي ده الميد بوينت وده الانسر بتاع الميد بوينت اهو، يبقى الاثنين بيساوي بعض، يبقى الاكس تساوي الاول يساوي الاول والثاني يساوي الاول، او الاكس كومبوننتس ايكوال والواي كومبوننتس ايكوال. طبعا خلاص الواي كومبوننتس 0 و0 خلاص الاثنين بيساوي بعض، مش محتاجين احسبها بقى خلاص، او مش هعمل منها حاجه. طب الاول هنا عندي مين؟ يبقى عندي 3 اوفر 2 ايكوال 13 اوفر مين؟ 4 اوفر تايمز اكس، يبقى تاني الاكس ايكوال الاول يساوي الاول والثاني يساوي الثاني. طيب هنا 0 وهنا 0 بيساوي بعض، خلاص مش محتاج احسبها، يعني مش هطلع منها حاجه، لكن انا القانون بالنسبه لنا الاكس موجود فين؟ في الفيرست كومبوننت. يبقى 3 اوفر 2 ايكوال 13 اوفر 4x. نحل دي بقى، نحل ازاي؟ دي راشونال ايكويشن. الراشونال ايكويشن كنا بنحلها ازاي؟ اللي هي سيكشن تقريبا 2.3 راشونال ايكويشن او 2.2 تقريبا مش فاكر، او راشونال لا 2.3. الراشونال ايكويشن بنحلها ازاي؟ اعمل ايه؟ اشوف الكومن دومينيتور عندنا بيساوي كام. خلاص هنا الكومن دومينيتور كام؟ ما بين ال 2 ل 4x، يبقى اقدر اعمل كله مالتيبلايد باي 8x او 4x اللي هو ال سي دي، ان ال 4x كان ديفايدد باي 2. يلا اعمل كله مالتيبلايد باي 4x، يبقى هنا يبقى 4x تايمز 3 اوفر 2 يطلع لي 2x تايمز 3 يبقى 6x ايكوال ال 4x كانسل وذ 4x يبقى ايكوال كام؟ 13. يبقى الانسر x ايكوال 13 اوفر 6، يبقى الانسر x ايكوال 13 اوفر x. then x is يبقى هو بيسأل على x، يبقى x ايكوال 13 اوفر x 6. يبقى الفكره كلها ان انا بعوض بالقانون بتاع الميد بوينت ايكوال، ايوه القانون بتاع الميد بوينت عندنا ايكوال x1 بلس x2 اوفر 2 y1 بلس y2 اوفر 2. بعد كده بحسب القانون، هنا عندي ده الاx1 وده الاx2، يبقى x1 بلس x2 اوفر 2 وبعد كده الy1 بلس y2 اوفر 2 واشوف ايه اللي هو عايزه بالنسبه لنا. عايز الاكس لان هو القانون بالنسبه لنا هو الاكس هنا. طب اجيب الاكس ازاي؟ بعد ما اعمل سمبليفيكيشن هيطلع لي هنا الميد بوينت عباره عن الترم الاول هو الاكس كومبوننت والواي كومبوننت، يبقى الاول بيساوي الاول والثاني بيساوي الثاني. الثاني مش هستفيد حاجه، 0 و0 طبعا بيساوي بعض خلاص، او 1 1 او 3 و3 او 5 5 مش هستفيد منهم حاجه، يبقى استفيد مين؟ من 13 اوفر 4x ايكوال 3 اوفر 2 وحلتها كايكويشن، او اعمل كروس زي ما تحب. لو عملت كروس تبقى ايه؟ يبقى 3 تايمز 4x ايكوال 12x ايكوال 13 تايمز 2 ايكوال 26. ده طبعا في الايكويشن بس. طيب بعد كده يبقى ايه؟ يبقى الاكس ايكوال 26 اوفر 12 divided by 2 equal 13 divided by 2 equal كام؟ 6. Question 37 let B first point دي point الاكس كومبوننت واي كومبوننت، Q ده الاكس كومبوننت واي كومبوننت، والار الاكس كومبوننت واي كومبوننت. which of the following statement is true؟ يا ترى Q هي الميد بوينت between البي والار، ولا البي كيو ار is right triangle، ولا البي والكيو والار ار collinear؟ يعني ايه رايت ترينجل؟ رايت ترينجل معناها ان انا يكون عندي انجل كام؟ 90 ديجري اللي هو مثلث قائم الزاويه، والكولينير معناها ان 3 بوينت اون ذا سيم لاين، يعني مثلا عندي البي هنا والكيو هنا والكيو والار هم ذا سيم لاين. طب ايه الكونديشنز عندنا؟ قال لك الكونديشن بتاعت الرايت ترينجل ان الديستانس او مثلا نسميها كده يبقى سي سكويرد ايكوال الاي سكويرد بلس البي سكويرد. يعني ايه؟ يعني الديستانس بتوين مثلا فور اكزامبل البي والكيو سكويرد ايكوال الديستانس بتوين الكيو والار سكويرد بلس البي والار سكويرد. يعني بعد ما نجيب الديستانس بتوين اتش 2 بوينتس معناها ان الديستانس بتوين مثلا ايكوال الديستانس بتوين البي والار عشان نحسب الديستانس الاول بوينت بتوين البي والار ونتاكد يا ترى كيو وهنا الار يا ترى الكيو في النص ولا لا. طيب تعالى نتاكد الاول التراينجل والكولينير الاثنين محتاجين الديستانس، فنشوف الديستانس الاول. يلا نحسب الديستانس
between البي والكيو والديستانس between البي والار الديستانس between الكيو and الار. يلا نحسب الديستانس. هتقولي طب ما هو distance between الكيو والبي، ما هو كيو والبي the same distance between البي والكيو هي ما هو distance between البي والكيو هي نفسها كيو والار والبي. يلا البي والكيو عباره عن ايه الديستانس؟ يبقى سكوير روت الفرق بين الاكس يبقى كام؟ عباره عن x2 يعني مثلا نسمي ده x1 y1 x2 y2 يبقى x2 minus x1. لو عملت x2 minus x1 يبقى روت 2 راح مع روت 2 يفضل مين؟ يبقى 4 minus 2 equal 2 يبقى 2 squared equal 4 plus again x2 minus x1 يبقى روت 2 راح مع روت 2 يفضل 4 minus 2 equal 2 يبقى 2 squared equal 4. فرق الاكس minus روت y2 minus y1 يبقى minus روت 3 راحت مع minus روت 3 يفضل 5 minus 3 equal 2 squared equal 4 يبقى equal روت 8. يبقى الديستانس between البي والكيو equal روت 8. الديستانس between البي and الار يلا البي والار يبقى روت 2 minus 2 روت 2 يبقى روت 2 راحت مع روت 2 يفضل كام minus 2 minus 2 squared equal 4 plus 1 minus root 3 minus 3 minus root 3 الماينس روت 3 راح مع ماينس روت 3 يفضل 1 minus 3 equal minus 2 squared equal 4 يبقى الانسر equal روت 8. distance between Q والR Q والR يبقى سكوير روت 2 minus 4 minus روت 2 الروت راح مع روت 2 يفضل minus 4 square equal 16 plus 1 minus روت 3 minus 5 وبلس يعني لما بص حاضر اهي 1 minus روت 3 minus 5 minus روت 3 يبقى equal 1 minus روت 3 plus 5 plus روت 3 الروت 3 احنا مع يبقى 1 plus 5 equal كام؟ 6 عندنا صح؟ لا غلط 1 لان الماينس هنا في ال 5 تطلع minus 5 يبقى 1 minus 5 equal كام؟ minus 4. طيب يبقى minus 4 squared equal 16 يبقى equal روت 32 يبقى equal روت 32. السؤال هل مين الكبير فيهم هنا؟ انا عايز اختبر الاول الكولينير مثلا يبقى الكولينير اعرف ازاي هم كولينير ولا لا؟ ايه التست بتاع الكولينير اللي هم على سيم لاين اون ذا سيم لاين اختبر ازاي؟ مين الكبير فيهم؟ روت 32 هو الكبير. هل هو بيساوي ايكوال التو لاينز الثانيين او تو ديستانس الثانيين اللي هو روت 8 بلس روت 8؟ طب نعرف ازاي؟ روت 32 اعمل له سمبليفيكيشن عباره عن ايه؟ عباره عن 16 تايمز 2 ال 16 تطلع بره الروت يبقى 4 روت 2 ايكوال روت 8 عباره عن 2 روت 2 بلس 2 روت 2 صح يبقى 4 روت 2 ايكوال 4 روت 2 يبقى صح. يبقى معنى كده 3 بوينت البي والكيو والار ار كولينير يبقى هم صح ار كولينير يبقى الانسر لتر مين؟ لتر دي. طيب لو عايز اعمل التست بتاع التريانجل طبعا مستحيل it is impossible to be triangle and collinear in the same time. ليه؟ لان كلمه طبعا ده هنا right triangle طبعا ليه مستحيل؟ لان ما ينفعش يبقوا على نفس اللاين ويبقوا تراينجل في نفس الوقت طبعا يعني لا ده لا ده. طيب او بلاش يعني لا كولينير لا رايت تراينجل لا 100 بوينت وهكذا. طب تعال نشوف الرايت تراينجل. الرايت تراينجل ايه التست بتاعنا؟ مين الكبير هنا؟ روت 32 يبقى روت 32 سكوير ايكوال ايوه اهو نعمل سكوير اللي هي نظريه بايثاغوريان ثيوري نظريه فيثاغورس ايكوال روت 8 سكوير بلس روت 8 سكوير. يلا نعمل تست روت 32 سكوير ايكوال 32. هل 32 ايكوال 8 بلس 8؟ لا لان ده يبقى 32 ايكوال 16 يبقى فولس. فولس معناها ايه؟ يبقى it is not right triangle او البي وكيو والار is not a right triangle يعني مش هيطلعوا right triangle او مثلث قائم الزاويه يبقى دي غلط. طبعا هو الصح خلاص كولينير. طيب لو ما طلعتش كولينير ولا رايت ترانجل تعالى نعمل التست ده. هل كيو از ميد بوينت اوف بي وكيو؟ طبعا انت في الامتحان خلاص انت مثلا تحسب الديستانس او لما تيجي تحسب الديستانس الاول تشوف هي رايت ترانجل ولا كولينير. ما طلعتش دي ولا دي تشوف الميد بوينت. طب نحسب الميد بوينت يلا نحسب ميد بوينت ازاي؟ هو بيقول لك هل الكيو هي ميد بوينت بين البي وكيو؟ البي والار. يلا الام اللي هي ميد بوينت عباره عن ايه بين البي والار؟ البي والار يبقى الاولى والاخيره عباره عن ايه؟ ميد بوينت بجمع الاول والاخير هنا الاكس مع الاكس ديفايدد باي 2 يبقى 2 بلس روت 2 بلس روت 2
divided by 2 والواي 3 minus root 3 plus 1 minus root 3 divided by 2 equal 2 plus 2 root 2 divided by 2 3 plus 1 يبقى 4 minus 2 root 3 divided by 2 يبقى equal divided by 2 يبقى 2 راح مع 2 2 راح مع 2 يبقى 1 plus root 2 و2 minus root 3 هل ال 1 plus root 2 و2 minus root 3 هل دي هي البي الكيو لان هو بيقول لك هل الكيو هل دي بتساوي كيو؟ لا الكيو عباره عن 4 بلس روت 2 يبقى الكيو هي كمان فولس ما تنفعش تبقى 100 بوينت يبقى دي غلط ودي غلط يبقى لا طبعا احنا قلنا من الاول هي كولينير يعني لا يعني مثلا انا في امتحان فكرت الاول في ده او فكرت في ده او ده لا او جت مثلا في الاكسرسايز او في الاساينمنت انا افكر في ال 100 بوينت الاول لا انا عندي سؤالين رايت ترانجل وكولينير يبقى ابتدي بالديستانس الاول لان الديستانس لما جبتها استفدت فيها في الكولينير وفي مين في الرايت ترانجل استفدت بيها خلاص يبقى ده التست عندنا يبقى هم الثلاثه اسمهم ايه؟ كولينير عندنا يعني هم الثلاثه على نفس الخط عندنا